قد يعاني جميع الأشخاص تقريباً من مشكلة الشخيرة في وقت ما من حياتهم، ومشكلة الشخيرة تجعل الشخص ضعيفاً أثناء النهار لأنه يؤثر على التنفس ويمنع النوم الجيد. وعلى الرغم من أن الشخير يعد من أعراض انقطاع النفس النومي، إلا أنه لا يمكن أن يرتبط كل شخير بانقطاع النفس النومي، ويؤثر الشخير العالي بشكل كبير على جودة نوم الشخص وعلى الأشخاص المحيطين به. تبين أن النساء اللواتي يعانين من الشخير أكثر عرضة لحدوث أمراض القلب من الرجال، لذلك لا بد من البحث عن أسباب الشخير عند النساء وعلاجها. ووفقاً للدراسات فإن الرجال يعانون من الشخير أكثر من النساء، إلا أن هناك عدة أسباب تجعل المرأة تعاني من نفس المشكلة، ومن أبرزها ما يلي: أولاً، زيادة الوزن. كلما زاد الوزن أصبحت العضلات الموجودة في منطقة الحلق عريضة أكثر، مما يقلل من مساحة مجرى الهواء. وعند النوم ترتخي عضلات الرقبة، وعند التنفس تهتز الحبال الصوتية وتتلامس مع بعضها، مما يسبب الشخير. ولكن هذا السبب يمكن معالجته من خلال خسارة 10% من وزن الجسم، ولو حتى كانت بمقدار 5 كيلوغرامات. ثانياً، التعب. من المعروف أن أحد الأسباب الرئيسية للشخير هو التعب المفرط، حيث تحدث مشكلة الشخير بشكل متكرر خلال فترات التعب الشديد. ثالثاً، تقدم العمر. 30% من الأشخاص البالغين والتي أعمارهم فوق 30 سنة يعانون من الشخير، وذلك لأن جميع العضلات مع العمر تضعف، بما في ذلك عضلات الفك السفلي، بالإضافة إلى نقص الهرمون الأنثوي عند حدوث انقطاع الطمث. رابعاً، الحساسية. يتعرض بعض الأشخاص الذين يعانون من الحساسية خصوصاً في فصل الشتاء إلى الشخير. إن مشكلة الشخير لا تقتصر على إصدار أصوات عالية أثناء النوم، ولكنها يمكن أن تؤدي لإصابة الشخص بالاختناق خلال النوم وصعوبة التنفس وغيرها من المشاكل. ويصبح الشخير خطيراً عندما يكون عرض للإصابة بانقطاع النفس الانسدادي النومي، وهو عبارة عن خلل يؤدي إلى انقطاع مفاجئ في التنفس خلال النوم، مما يؤدي لمضاعفات خطيرة مثل الضغط وأمراض القلب. ومن الممكن التخلص من مشكلة الشخير عند النساء بإجراء تغييرات طفيفة في حياتك. أولاً، أحد الحلول للشخير هو تغيير وضعية النوم. يجب النوم على أحد الجانبين بدلاً من النوم على الظهر. ثانياً، يجب أن يتم التحكم في الوزن وإضعافه لمنع زيادة الوزن في الجسم. ثالثاً، يجب التوقف عن تناول الأطعمة الثقيلة قبل ساعات من النوم. رابعاً، يجب الحد من استهلاك الكحول، كما يجب التوقف عن التدخين. خامساً، يجب اتباع أسلوب حياة رياضي والحفاظ على توازن الجسم وليس الخمول.